المهيمن عفو. أكاد لا أصدق أنني أراك ثانية يا ولدي. وأنا ركبت جناحي نعامة لأطوي المسافات لأصل إليك يا أماه. حفظك الله وأطال عمرك. إن البيت موحش من دونك يا ولدي، حتى كنت أشعر أن جدرانه ستطبق على روحي في غيابك. لا حرمني الله منك يا أحمد. سلمك الله يا أم. وأنا والله لم يفارقني طيفك لحظة من ليل أو نهار. كنت حاضرة معي في كل خطوة. هات أخبرني ما عندك يا أحمد، منذ خروجك من بغداد حتى عودتك إلى أمك. لا أدري. هل قلت عند دكان تاجر؟ نعم، تاجر في بغداد. كان أبي يبيع له أمشاط الفضة. لم أجد ملجأ غيرك يا أخي، فأنت وحدك من يستطيع مساعدتي. ومن قال لك إنني رأيتك مرة مع الشيخ المريسي. أو تعرف الشيخ؟ ليت لي أن أزعم هذا، ولكنه كالنجم يرى ولا يطال. بما أستطيع أن أخدمك يا أسامة؟ أريدك أن تقدمني إلى الشيخ المريسي لا غير. ولماذا لا تقدم له نفسك بنفسك؟ الشيخ أبو عبد الرحمن متواضع ويستقبل أي قاصد، اذهب إليه. أريد أن أتعرف إليه من خلال من يعرفه ويثق به الشيخ، حتى يضمني في عداد مريديه. أتعرف أن رفقة الشيخ مخاطرة كبيرة؟ أعرف. وأعرف أن زبانية هارون يتلصصون على الكبير والصغير، وأنهم لم يعثروا على دليل واحد يدين الشيخ حتى لحظة حديثنا هذه. وأعرف أيضا أن حياتي ليست أكثر قيمة من حياة شيخنا حفظه الله.
لا أدري يا أسامة، لا أدري. أرجوك ألا تردني خائبا يا بدر. حسنا، سأكلم الشيخ في أمرك أولا، وعندها سيرى ما يكون. شكرا لك يا سيد بدر، شكرا لك. لا بأس، ولكن أين سأجدك؟ فلنلتقي عند النهر عند طرف الجسر. حسنا، هذا مناسب. إلى اللقاء يا أسامة. إلى اللقاء. إلى اللقاء. ما لي أرى مولاي الرشيد على غير سجيته التي أعرفه بها. ما بك يا مولاي؟ لما كل هذا الشرود والحزن؟ لا شيء يا زبيدة، لا شيء. لو قلت هذا الكلام لغيري لصدقك، أما أنا التي تعرفك جيد، أنا التي تشعر بكل أنفاسك وهمومك، فلا يا مولاي. لا أخفيك يا زبيدة، منذ أن حدث لجعفر ما حدث وأنا نادرا ما أجد طريقي إلى الراحة. فتتك نفسي يا مولاي. ليت صاحبي كان يعلم مقدار محبتي له، لكان جنبني فعل ذلك. غفر الله له ولنا وثبتك على الحق يا أمير المؤمنين. أجل، غفر الله له. لا أستطيع أن أكون أكثر من ذلك. أريد أن أفاتحك بأمر يا أختاه. قل يا شفيع، إني أسمعك. لقد كثرت علي مشاغلي، ولم يعد وقتي يعينني على الاعتناء بك كما يجب، وقد أصبح من الضروري أن آتي لك بجارية تهتم بك وتعتني بشؤونك في غيابي. أعانك الله يا أخي، لا تخف علي، فابنة عمك لا تقصر في حقي، وهي ترعاني وتهتم بي كل الوقت. بارك الله فيها، وأنا أقدر لها ذلك، ولكني لا أريد أن أثقل على أحد. حسنا، كما تشاء، ولكنك إلى الآن لم تجد الجارية المناسبة، فماذا نفعل؟ أجل، لم أجد جارية يطمئن لها قلبي إلا تلك الفتاة المسكينة التي حدثتك عنها من قبل. كما تريد، إن كنت تراها مناسبة فلا بأس، أنا موافقة. صدقيني يا أختاه، لو لم أكن متأكدا من أنها مناسبة ما كنت مصرا عليها. وأنا أثق باختيارك، وأعرف أنك لا تفعل إلا خيرا وصوابا. أحضرها متى شئت. هل تأكدتم من صحة الأخبار الواردة من القسطنطين بن الربيع وعلى أهبة الاستعداد؟ أجل يا مولاي، وقد تولى الإشراف على ذلك الأمير القاسم بن أمير المؤمنين. ما لهؤلاء الحمقى قد ثاروا على ملكتهم؟ والله لقد كانت تسوسهم بعقل وحكمة. هؤلاء الأعاجم يا مولاي يستبدلون ملوكهم كما يستبدلون ملابسهم،
فما إن يطمع أحدهم في الملك، وما أكثر الطامعين يا مولاي، حتى ينقضوا على ملكهم ويقتلوه ولو كان ملاكا ويسلبوه عرشه وملكه. تعسا لهم، ألا يعقلون؟ ألا يعلمون أن من خلع يخلع ولو بعد حين؟ ألا يعلمون أن الملك لا يدوم إلا لصاحب الملك سبحانه وتعالى؟ أم أن الطمع وشهوة الحكم أنستهم الاكتراث لحياة الناس؟ ربما استغل بعض أمرائهم حالة الفوضى الدائرة بينهم لينقض العهود والمواثيق، أو ربما استغلوا ذلك لصرف أنظار رعاياهم فنقلوا المعركة إلى الثغور. الروم أجبن من ذلك يا ابن الربيع، أجبن من ذلك. اسمع يا أبا عبد الله، لقد عزمت الخروج حاجا إلى مكة شرفها الله إن شاء الله. تذكر أنك وعدتني أن نخرج سويا، نحج بيت الله وننقطع إلى الإمام سفيان بن عيينة. ما رأيك؟ كل شيء بقدر يا ابن معين، وإلى أن يأتي موعده إن شاء الله يخلق الله ما لا نعلم. يبدو أن نقفور هذا قد استأثر بالحكم دون باقي أمراء الروم. سمعت من رومي مسلم من سكان بغداد حماها الله أن نقفور هذا من أولاد جفنة من غسان قحطاني الأرومة. أيعقل بأن يرضى بنو الأصفر من الروم أن يولوا عليهم ملكا من أصل عربي؟ يقال إنه داهية لا يشق له غبار. يا ابن الربيع، غدا صباحا جهز لي موكبي، أريد أن أذهب لتفقد الثغور. لم تقولي لي اسم الفتاة. رغد، اسمها رغد، وهو مدون عندك في صك ملكيتها، لكنها في لحظات جنونها القليلة تعتقد أن اسمها فوز. أظن والله أعلم أنها كانت تعرف فتاة بهذا الاسم وتتمنى أن تكون مكانها في كل شيء. لا بأس، أشكرك لأنك لفتت نظري إلى هذا الأمر، فهكذا أعرف كيف أعاملها. والآن هل أستطيع أن أخذها ونذهب؟ حتما بالتأكيد. حنظلة، قل لرغد أن تجهز نفسها لكي تذهب مع سيدها إلى بيته. هيا يا فوزي، لقد حان موعد رحيلك. لو تعلمين كم أنا حزين لفراقك يا فوزي، حزين كسعادتي لخلاصك من هذا البيت وزوجي زمردة. لقد أحببتك كأخت لي، لكن خوفي الجبان هو من منعني من البوح ولجم لساني كل هذه السنوات. كل ما أتمناه أن تسامحين على ما فعلناه بك. لا تكمل. كانت أفعالك تخبرني بما تكنه لي من شفقة وحنان. لن أنسى ما قدمته لي أبدا. ولكن إن أردت نصيحتي لا تجعل الخوف يغتال قلبك الطيب، فآفة الرجال الخوف. هيا يا حنظلة، لا نريد أن نؤخر السيد أكثر من هذا.
كل ما أتمناه أن يعوضك الله عن بؤس أيامك معنا. حماك الله. هيا لنخرج، هيا. إن القرآن مخلوق خلقه الله في نفس جبريل، فنقل جبريل ما خلق في نفسه فألقاه إلى الرسول، فكان دلالة لنا على الأحكام لنرجع إليه في الحلال والحرام. إن القرآن يخلق في أحوال مختلفة. من جهة تكليم موسى خلق الله الكلام في الشجرة. أين خلقه؟ خرجنا وأنت لم تلبسي ببيت شفا. ألم تسألي نفسك لما عدت؟ مجرد أنك عدت هذا يعني أنك وافقت. لن تكوني في داري إلا عزيزة مكرمة، لكن إن وافقت أنت على شرطي. ما هو شرطك؟ أختي وحيدتي، وهي من تبقى لي من عائلتي. أريدك أن ترعيها وتهتمي بكل ما تطلبه منك، وتعوضيها عن حالها حبا وحنانا وحسن رعاية. فإن كانت سعيدة فسترين السعد، وإن قصرت فيما تطلبه منك حينها لا أعلم ماذا يمكن أن أفعل. أعيدك أني لن أدخر جهدا لأجلها. تاجر في بغداد، كان أبي يبيع له أمشاط الفضة. ألم تنم بعد يا فراس؟ لا يا أمي. أتريدين شيئا؟ ألا يكفيك العمل طيلة النهار؟ لا عليك، سأنتهي بعد قليل. تصبحين بخير. كان الله بعونك يا فراس، تصبح بخير. أيعقل أن أعرض نفسي للتهلكة ويذهب أبو سرحان وحده بحظوة ومجد في بلاط أمير المؤمنين؟ هذا كنز أثمن من أن تضعه بين يدي أبي سرحان يا فرج. هذا الكنز يجب أن توصله بنفسك إلى القصر، ولكن كيف السبيل إلى ذلك يا فرج؟ ما بك يا أحمق؟ ستنسى ما قاله المريسي وأنت سادر في أوهامك وأحلامك الزائفة. أنهي ما حفظته من مقالات المعتزلة، وبعدها فكر كما تشاء في كيفية إيصاله إلى القصر. هيا. ها قد جئتك بجاريتك رغد. أتمنى على سيدتي أن تناديني باسم فوز وليس رغد. ولم أناديك باسم فوز إن كان اسمك رغد؟ هذه قصة طويلة سأخبرك بها فيما بعد. وهل لأمثالها من الجواري قصص تروى؟ قد تكون لي قصة طويلة ظالمة جعلت مني جارية بعد أن كنت فتاة حرة. كلهن يزعمن ذلك. المهم أنك الآن عندي جارية، وأنت هنا في هذا البيت لخدمتنا فحسب. أم أراك تعترضين على هذا أيضا؟
ألم تسمع أنه جاء إلى تاجر آخر في بغداد؟ لا، لو أنه أتى بغداد لعرج عليه. جزاك الله خيرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حال زينة شباب بغداد ودررها المتلألئ؟ بارك الله فيك يا أبا محفوظ. من أين لنا أن نكون كما وصفت؟ وهل هناك أزين من حملة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ صلى الله عليه وسلم. إنني حين تقع عيني على أحدكم فكأنني رأيت رجلا من صحابة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك يا أبا محفوظ على حسن ظنك فينا، ولكن أين نحن من هؤلاء القوم؟ إن أحدنا لو اجتهد دهرا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، فما بالك بمن نظر إلى وجه رسول الله أيشقى بعدها؟ اللهم صل وسلم على من صلت عليه الملائكة. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم عليه. تفضلي سيدتي، هذا طعامك. أرجو أن ينال رضاك. إن أردت سيدتي أطعمتك بيدي. أستطيع أن آكل وحدي؟ لم تقفين عندك أيتها الجارية؟ إن أعمال الدار لا تنتهي. هيا انصرفي إلى أعمالك. كما تشاء سيدتي. إن احتجت شيئا نادني أكن. وللمعتزلة شناعات في إنكارهم الحديث وعدم التفاتهم إليه. المعتزلة بنوا مذهبهم في إنكار السنة على أمرين: الأول التشكيك في عدالة النقلة لا سيما الصحابة، والثاني تقديم عقولهم على شرع الله. لقد وصل الغلو بعمرو بن عبيد المعتزلي وقد ذكروا له حديثا عن رسول الله أنه قال: لو سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا الحديث لرددته. نعوذ بالله من هذا الضلال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه، فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. سبحان الله، أدركنا هذا الزمان الذي ينكر فيه البعض حجية السنة. لا ريب أن الاعتصام بكتاب الله والسنة هو من أعظم ما من الله على هذه الأمة. لم أعثر على ذلك الرجل إلا بعد أن طفت نصف أسواق بغداد. وماذا قال لك؟ لقد تذكر أباك حين ذكرت اسمه. ها، أحقا ما تقول؟ نعم، ويبدو أن أباك قد عاد للبحث عنكما كثيرا. عنكما؟ أجل، يبدو أن أختك فوز ضاعت أيضا. ماذا؟ ضاعت أختها أيضا؟ أجل يا أمي، فحين عاد والد شاهناز إلى التاجر كان يسأله عن الفتاتين، وقال له التاجر أن إحدى الفتاتين قد عادت وسألت عنه. إنها فوز ولا شك، فأنا لم أعد إلى ذلك التاجر أبدا. وأخبرني ذلك التاجر أن أباك عاد كثيرا ليسأل عنكما، ولكن أخباره انقطعت منذ 3 سنوات.
كان الله في عونها. إلى الساعة لم تخبرني بقرارك يا ابن حنبل. هل سترافقني إلى مكة المكرمة أم لا؟ لم أزل في حيرة من أمري يا ابن معين. الدعوة إلى بلد الله الحرام في صحبة أنت فيها لا ترد، ولكن كيف سأترك أمي وحدها؟ لا أظنني أستطيع ذلك. لا تبالغ كثيرا يا ابن حنبل، لا تبالغ كثيرا في هذا الأمر. كلنا يعلم أن سعادة أمك أن تراك وأنت تكمل سبيل العلم الذي بدأته، وأن تصبح شيخا يعلم الناس العلم، لا أن تجلس إلى جوارها كأي أم وأي طفل. أكرمك الله، أعرف ذلك جيدا، ولكن ليس من البر أن أفكر في نفسي وحسب، وأنسى حق أمي علي وأن لم تجاهر به. كما تشاء، فكر فيما قلت لك وسأنتظر جوابك. سأفعل إن شاء الله، أعدك بذلك. والآن يا ابن حنبل ائذن لي، لدي عمل أنجزه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لقد سمعت ما دار بينك وبين يحيى. أنا أعرف أنك تفعل الكثير من أجلي، وأنك عدت من رحلتك إلى واسط، أنك لا تريد الارتحال إلى مكة من أجلي. ولكن يا ولدي، سعادة الأم في أن ترى ولدها نجما ساطعا يتلألأ في دنيا الناس، لا أن تراه إلى جوارها خافتا كاسف البال. ثم كيف لي أن أقبل أن تبقى إلى جواري ورفاقك في الدرب يستأثرون دونك بعلماء الحجاز وغيرها؟ حتى إن كنت تستطيعين احتمال فراقي يا أماه، فأنا من لا يستطيع ذلك. وأي أم تستطيع احتمال فراق فلذة كبدها؟ اعلم يا بني أن كل لحظة تمر في غيابك أحسبها وكأنها دهرا بأكمله. ولكن يا بني، عليك أن تنسى كل هذا، وأن تضع نصب عينيك ما تفكر به فقط وما تصبو إليه. إن كنت تريد سعادتي، وهذا معناه أن ترافق ابن معين في رحلته. هل فهمت يا ولدي؟ إن أفعال الخلق جميعها من حركات وسكون في الأقوال والأفعال ليست من خلق الله عز وجل. لماذا؟ لأنه لا ينبغي لله إلا فعل الأصلح لعباده، وكثير من أفعال الخلق ليست صالحة. ها قد أصبحت واحدا منهم وتعرف عنهم كل شيء، فما الذي تنتظره؟ المجد ينتظرك، والتأخر عن انتهازه يرديك. قد واتتك الفرصة فاغتنمها. مسكينة يا فوز، إذا فقد جرى لك ما جرى لي. أرجو ألا يكون قد أصابك مكروه. ترى هل اهتديت إلى أبيك أم أنك مثلي تتلقفك الطرقات والبيوت، ولا أدري كيف هو مصيرك الآن يا أختاه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الرجل في الخارج. دعه يدخل. تأخذ هذه الرقاع إلى الديوان فورا، وغدا أدخلوها على أمير المؤمنين. السمع والطاعة. السلام على وزير أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال لي نمير إن لديك أخبارا لا تحتمل التأجيل. أجل يا مولاي. هات أسمعنا ما عندك. بأمر مولاي. مرحبا. إنها لا تكفي. ما هذا؟ 100 درهم، وأظن أنها إلى ما معك من نقود تكفي. ما بك لا تتكلم؟ هل تكفي أم لا؟ لن آخذها يا أمي، فهذه نفقتك. نفقتي؟ وما نفقتي أيها الفتى الشيخ؟ العجوز تكفيها التمرة أو التمرتان، وأسكن في دار أبيك، ولدي الأجرة من دكان أبيك، فما حاجتي ب100 درهم؟ ولكن يا أمي، لا تستدرك دائما على كلامي. هل تريد الخروج إلى مكة المكرمة أم لا؟ أجل، غير أن إذن خذها دون نقاش. هيا أيها الفتى. لا حول ولا قوة إلا بالله. ماذا أفعل بهذا الفتى العنيد؟ خذ. أخباركم موثوقة يا أبا العباس؟ ابن الربيع لا يرفع إلى مولاه الرشيد إلا بعد تمحيص وتبيين، وقد تأكدنا من صحتها بطرق شتى وبعيون راصدة لا تخطئ، وقد انتهينا إلى أن بيت العنكبوت ينسجه بشر المريسي وثمامة بن الأشرس وغيرهما ممن وردت أسماؤهم في الرقاع، وهم يقومون بنشر تعاليمهم وآرائهم بين الفتية واليافعين، ولا سيما طلاب الفقه والحديث. أعداء الله ينشرون البدع والضلال. كم من المكائد تحاك لهذا الدين وأهله يا ابن الربيع، كم! والله لأقطعن دابر كل من أفسد على الناس عقيدتهم ودينهم، إلا كلام الله يا ابن الربيع، إلا كلام الله. لقد أخذنا أمرنا يا مولاي، وننتظر أمر أمير المؤمنين للقبض عليهم. أعدوا لهم العدة يا ابن الربيع، أعدوا لهم العدة ولا يفلتن أحد من قبضتكم. المعتزلة يا ابن الربيع. هيا. أمر مولاي. هؤلاء المخذولون تركوا البين المحكم وأخذوا المتشابه والمختلف فيه. والله ما أضل الناس إلا الهوى بغير علم، والله. هيا. بدر، ادخل. مالك، لما كل هذا الرعب؟ زبانية هارون الرشيد في أعقابنا. النجاة النجاة يا شيخ.
هيا. يعقل أن تكون هذه نهايتك يا ابن الأشرس؟ يعقل؟ كيف استطاع المريسي أن يهرب منكم؟ لا أدري يا مولاي، لا أدري. ربما وصل إليه الخبر قبل أن نصل. لعل بينكم عيونا لهؤلاء المفسدين؟ ليس بين جندنا إلا من يخلص الولاء لأمير المؤمنين. كن على ثقة من ذلك يا مولاي. إذن كيف استطاع أن يفلت منكم؟ كيف؟ لقد فر قبل أن يصل جندنا إليه يا مولاي، فبيته في أطراف بغداد، وبعد أن قبضنا على الكثير من رجاله وصل إليه أحدهم ليبلغه بالهروب بعد أن رأى ما رأى. هذا تفسير محتمل يا مولاي، سنتعقب الفارين منهم فلا تقلق. ليتهم قبضوا على ذلك الثعلب الماكر ابن أبي دؤاد، فقد سمعت أن أحدا لم يقترب منه. ابن أبي دؤاد وأمثاله ليسوا كالمريسي وجماعته. كيف؟ أليسوا جميعا مبتدعة ومنهجهم واحد؟ ليس كل من وقع في بدعة يصير مبتدعا، وليس من جهر بالبدعة كمن كتمها. ابن أبي دؤاد وآخرون من المعتزلة يكتمون عقائدهم، لا كالمريسي وجماعته يجاهرون بها، بل ويعملون على بثها بين الناس. الحمد لله الذي أراحنا منهم جميعا. أما أنا يا أبا زكريا فأرجو لأمثالهم الهداية. إن عاد هؤلاء إلى رشدهم نالنا خيرهم، فادعوا لهم بالهداية يا ابن معين. دعونا الآن من سيرة هؤلاء المبتدعة، وأخبرونا متى نويتم الخروج إلى مهبط العلم والوحي؟ ثم قافلة ستخرج إلى الحج بعد غد، إن رأيتم أن نخرج معهم. ما رأيك يا أبا عبد الله؟ على بركة الله. تعسا لنا، نلتهي بسفاسف الخبر وغيرنا فاز بحصة الأسد. تقصد المعتزلة؟ وهل ثم خبر اليوم في بغداد سواه؟ أن صاحب خبر المعتزلة لابد أنه سينال من المكافآت ما لم يحلم به. هذه أخبار، لا أخبارك أنت التي لا قيمة لها. وماذا أفعل يا معلمي؟ ماذا أفعل؟ أخترع أخبارا من عندي؟ لا تخترع. لو أتعبت نفسك قليلا حصلنا على خبر المعتزلة قبل غيرنا. حدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين رابع الأقمار في مشكاة خير